ايهاب. ايهاب ونسيم. مبين هيك. مبين، بالعكس حلو. شوف. يا زهرة يا كثير قابض موضوع جد كثير. كيف بغير شكله، كيف بيتحول، كل شوي بيتحول. تحول صار غير زلمة. هلا بلش حلو، قبل كان عاطل، هلا من هون صار غير شيء معنا. هي غرامي كل شيء ضاع مني، فنزعت الحب من قلبي وروحي، ووهبت العمر أوطاني ولحني، وتغنيت فداويت جروحي، أنا طير الفن إلفيس بريسلي. أنا baryton. كانت عليها الليالي وأدبرتها الليالي وشغلتها العيون. حركات وجهك بشعين كثير يعني. أنا كمان. يا عمي يا عمي دخيل. كل شيء ضاع مني، فنزعت الحب من قلبي وروحي، هي غرامي كل شيء ضاع مني. فيك تبتسم هالقد وبتزعل بسرعة. وديع الصافي الله يرحمه، ما فيك تعمل هيك. العمر أوتاري ولحني، وتغنيت ساعة بيزعل، ساعة بينبسط، ساعة. شو عم زقفي انت مبسوطة ليه؟ حكمتك الفرحة ليه؟ لا دقي طب. ايوه. اوبرا. برافو برافو. الو محلى، برافو. كسر ايديك ايديك. شو بين؟ عم تشاور فيه. مهضوم بحب حاله. نرجسي كثير. طيب لحاله. مفروض بتحب تعمل. كيف القهوة؟ بدمر بدمر. انه هو حافظ، انه هو حافظ دوره وعطيك اياه له ولخم عليه. قول بقى. لا هو سعيد. نسى نسى يا رب. والله ما كنت عارف. دا دا وصور كمان. كذاب كذاب، وجهك كذاب. انا عم بقول لك وجهك كذاب. over acting. هاي بقول لك ليه. شفت انا حافظ يا رب. الله. انت حبيت الاغنية بالاه؟ نزعت. حلوة والله، حلوة، طلعت ان شاء حلوة. الله بتخلص غنية. ان شاء الله بتخلص. اطروحة اسمها. دغري بيزعل هلا هيك، دغري بيتغير وجهه. شو مبسوط. مثل ما عملت لك حنان انا مقتنع. يلا مش هقول لك احنا على الهوا، مش عجاوبك. عملنا شو ولا عملنا تجديد يعني. ما جاوبت حنان لانه بنت. انت شاب فيني جاوبك. طيب رح اقول شغله كثير مهمة، نحكي شوية بجدية. ايهاب بلشت كثير عاطل. عاطل. okay، بس كملت فايت العجم وانت فت بال majeur، بلشت تصير لذيذ وغنيت كثير حلو، كثير كثير حلو. يعني انا بحبك بال attitude حلو، وبرافو شغل على وجهك، يعني اشتغلت. بس انت عديته كل ال bad habits لنسيم، نسيم ما كان عنده اياها، فجأة صار نسيم بيضحك وبيزعل بظرف يعني fraction seconde. في بوزو ال clown معنا على المسرح، ناقصك ساعدين كان. لا seriously، لا مش معقول كثير بتعمل ساعدين. قال لي حكاية جاوبني كثير بالتونسي، شنو هي الساعدين؟ شو ساعدين يعني ناقصك شو؟ لا لا ساعدين يعني monkey، يعني ساعدين. سعدان يعني فرحان. فرحان فرحان. على طول البوزو ال clown بيعمل كثير grimaces بوجهه، او حيلا caractère فيه بيعمل يعني بيعمل بيضحك كثير، بيعمل grimaces بوجهه، وجهك كان كل وقت عم بيعمل grimaces. غنيت كثير حلو، بلشت انه بدك تبطحوا لايهاب، انا عرفته غنى حلو، بلشت كثير عاطل، بس بعدين ابدعت. يعني انا بالنسبة لي ديو حلو كثير، بلشتوا اثنيناتكم ضعاف، وصلتوا لمحل اثنيناتكم كثير قوية. بس بدك تشتغل نسيم، تشتغل على موضوع ال grimaces، كثير بتزعل كثير. ما عليه ما عليه ما عليه، لازم يكون في bad comment يعني، ما عليه. كثير بتزعل وبتضحك بذات الوقت. ما كانت عندي okay. ايه كثير مرتاح، كثير شايف حالك. شايف ياي فجأة صرت شايف حالي والله. يعني انت صرت ليك اقل ثقة، يعني بدي اياك تغني حلو ليك. اعطيها شوية ثقة لهيدي. عيرها شوية ثقة. عندها ثقة في حالها. لا لا على المسرح، على المسرح ما عندك اربع برايمات، تضرب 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 تضرب. فظيع شغلتي. ما انا اصلا بشتغل هالشغلة، بيجي بضرب بس يعني وقت بضرب وبعض وبشيء ثاني كمان، وبعمل شوية موسيقى. انا وقتاش جيت وانا معي كيفاش شفت حالي يعني وقتاش؟ بتكلمش تونس برشا بزاف. ايه ده برشا وبزاف. لا بزاف الجزائر. والله يعني المغرب عربي. على الارض لا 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 حلو كثير، انا قبل اسالي حلو كثير انيس عن جد نسيم. انما ايهاب بس موضوع ال grimaces برافو عليك، انما هو عديته اياه بس هذا اللي كان ثقيل الموضوع. حبيبي.